بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا خوتي، شوفوا احلى بقلاوه، الحلاوة العسل تقطر، شوف الله يبارك، شوش معمره بالعسل، العسل الحراق مخدومة بالعسل الحراق. هذه وما تلقايش. زيدك حاجة، زيدكم حاجة يعني حطها في راسكم. والله البارح راح للطليان، راح للطليان عند واحد يقول له النيبو، والجيجلي هذاك اخويا الطلياني هذاك، شوف يموت عليها، يموت على البقلاوه. اشنو هو العرس ديالو كامل بالبقلاوه، قال لك العرس تاعي كامل بالبقلاوه. دعموها خوتي، دعموه الامام. الجزائريين كاع اللي في الغربة، تحياتنا ليكم، وهاي لكم احلى بقلاوه cadeau. يعني ليامات هادو راهي غير ليكم نتوما وحديكم الساك ساك. شوفوا الخدمة الله يبارك، شوف الخدمة مرشومه، شوف الله يبارك، شوف oui خدمة هذه متقونه، شوف حرفه يعني ما عندي ما نحكي لك. شوف الخدمة الله يبارك، مدوزيه بالعسل، وزاد الهبال العسل الحراق خوت، ما عرف منين جابوها العسل الحراق.